واش عرفتي ان اغلبية ديال الامراض ما كتبداش في الجسم، كتبدا في العقل؟ والسرطان هو مرض العصر، الاغلبية ديالو جاي من stress والتوتر. ومنين القلب ديالك كيولي ثقيل والحياة ديالك كتولي بلا معنى، الجسم ديالك كيطيح تحت داك الثقل اللي لداخل. راه هادشي علاش في الفيديوهات ديالي كنقول لكم ما تاخذوش الحياة بجدية، وحاولوا تضحكوا حتى على المصائب ديالكم، وسيروا غير دقه دقه. فكر في دابا، ما تفكرش في غدا، وخلي الحياة دير خدمتها. راه قليل فين تشوف شي واحد فرحان ديال بصح ومريض في نفس الوقت. شفتي الحزن الشديد والقلق اللي ما كتقدرش تسيطر عليه كيطلع لك الهرمون ديال stress، وكيعطي للسرطان وامراض اخرى البيئة المثالية باش تتكاثر. so اعتني بالصحة النفسية ديالك، صلح النفس ديالك من الداخل، وراك غادي تشافى على برا.